أهلا وسهلا بكم يا أصدقائي في إطار استعدادات لفروض المرحلة الرابعة لمستوى الثالث ابتدائي. سنرى امتحان الثاني للدورة الثانية مادة الفرنسية Activité de lecture contrôle numéro 2 semestre 2. إذا غنشوفوا امتحان الثاني للدورة الثانية مادة الفرنسية مكون ليكسيور يعني القراءة. إذا بالنسبة لرابط التحميل غتلقاوه في الوصف وكذلك جميع فروض المرحلة الرابعة لمستوى الثالث ابتدائي. إذا on va commencer. إذا أول حاجة تكون عندنا في ليكسيور ان تكست، يعني قبل ما نبدا نجاوب على الأسئلة خصنا نقرا التكست قراءة جيدة، يعني on peut lire، يعني خصنا il faut lire attentivement le texte. إذا le texte, le voyage. Je m'appelle Rachid et j'ai 10 ans. Je pars aujourd'hui en voyage avec mes parents et ma sœur. Elle s'appelle Asma. Elle a 8 ans. Nous sommes à la gare direction Tanger. J'ai déjà pris le train car nous sommes allés à Marrakech il y a 2 ans. À Tanger, mes parents ont réservé un appartement près de la plage. Ils souhaitent louer des vélos pour visiter la ville. Quant à moi, j'irai au zoo et je mangerai des glaces. Ma sœur préfère aller à la plage pour lire et se bronzer. Nous séjournons pendant 2 semaines à Tanger. J'espère qu'il y aura beaucoup de soleil. Je n'aime pas la pluie, surtout pendant les vacances. إذا كما كشفتوا لو تكست كيهضر على لي فاكونس العطلة، كيهضر على رشيد كيقدم راسو عنده 10 سنين، مشى يعني جو بار اجوردي اون فواياج افيك، يعني مشى اليوم مع يعني الوالدين ديالو والاخت ديالو. الاخت ديالو اسمها اسماء عندها 8 سنين، مشاو لاكار يعني باش يمشيو لطنجة. هنا خداو التران وقال لك كنا سوم الي مشاو مراكش il y a 2 ans في التران، يعني في طنجة يعني الوالدين ديالو كيكريو واحد البارتمان بري دو لا بلاج، يعني كيكريو لي فيلو باش يتزولوا في المدينه. هو كيمشي لحديقه الحيوانات اوزو. اي جو مونجوري دي غلاس، لي غلاس يعني كياكل لي غلاس. والاخت ديالو كيعجبها لا بلاج باش تبرونزا باش تقرا الى اخره. كيبقاو 2 سيمين في طنجه وكيتمنى جيسبر ان يكون بوكو دو سوليل حيت ما كيتعجبوش الشتا بوندون سورتو خصوصا في العطله. اذا هذا هو التكست باختصار. اذا غنجاوبوا على الاسئله. السؤال الاول كيلي لو تيتر دو سو تكست؟ باينه لو تيتر كيكون في البدايه قبل ما يبدا النص، وكيكون عنده يعني كيكون في الوسط ولا كتابه مختلفه على النص الى اخره، يعني باين انني نحدد العنوان. اذا هو العنوان هو هذا لو فواياج. اذا غنكتبوا لو تيتر. اذا لو تيتر سي لو فواياج، لو فواياج. تري بيان. هنا ابري السؤال الثاني. السؤال الثاني مطلوب منا كولوري لا ريبونس كوريكت. نشرحها لكم. اذا على اللون الجواب الصحيح. عندنا كيلاج على سور دو رشيد؟ واش 11 ans 10 ans 8 ans 13 ans؟ رجعنا لو تكست. il s'appelle اسماء elle a 8 ans. اذا الجواب الصحيح هو 8 سنين، يعني 8 ans هي اللي على الاولى. 8 ans هو الجواب الصحيح. اذا غنمشيو السؤال الثاني. السؤال الثاني شنو كيقول؟ où Rachid et sa famille partent-ils en vacances؟ قالنا رشيد والعائله ديالو فين مشاو في العطله. يعني شوفنا قال لك نو سوم، رجعنا للتكست نو سوم à la gare direction Tanger. اذا عندنا هنا في الاجوبه عندنا امكناس مراكش اكادير طنجة، وقال لك مراكش مشى لها عامين الى 2 ans، يعني il y a 2 ans. 2 ans ça veut dire دابا الى لي ديريكسيون طنجة. اذا الجواب الصحيح طنجة، طنجة. اذا الجواب الصحيح طنجة. تري بيان. نمشيو السؤال الثالث. كو سويت مونجي رشيد؟ يعني اشنو بغى ولا شنو تمنى ياكل رشيد او اشنو بغى ياكل. كما رجعنا لو تكست بالنسبه لرشيد هنايا جو مونجوري دي غلاس، يعني كيعجبو لي غلاس وبغى ياكل لي غلاس. اذا كتبين هنا دي فروي الفواكه، دي غلاس، دي بواسون الحوت، دي ليغوم الخضر. مي هو في التكست شنو قال؟ كلشي كناخذو من التكست. قال دي غلاس. اذا علونو دي غلاس. تري بيان. اذا سالينا سؤال ديال يعني اختيار الجواب الصحيح. اذا غنمشيو السؤال الثالث. entoure le mot
qui correspond à l'image. نشرح لكم سؤال غندور، ما كتسمع اونتور ندور، ما كتسمع سولي نسطر. اذا شنو هي اونتور؟ غندور على الكلمه اللي كترتبط بالصوره. شنو كتشوفوا في الصوره؟ لو تران هو قطار، لافيون طائره، لا فواتور سياره، لو بيس يعني طوبيس، ولو فيلو الدراجه. كما كتشوفوا في الصوره شنو كتمثل لينا؟ كتمثل لينا لو تران. اذا غندور على لو تران. تري بيان. نمشيو السؤال الرابع. Réponds par vrai ou faux en mettant une croix X dans la case إدوان. شنو مطلوب منا بالنسبة لهذا السؤال؟ غنجاوب على vrai ou faux، صحيح أم خطأ، ونعمل علامة إما vrai ولا faux على حسب الجملة. الجملة الأولى: رشيد souhaite manger des fruits. يعني رشيد بغى ياكل فواكه، ما إلا شنو قال؟ جو مونجوري دي غلاس، يعني باغا تمنى جو سويت انه ياكل لي غلاس. اذا هنا قالوا لنا لي فروي، اذا فو. اسما بريفير الي ا لا بلاج. رجعنا لو تيكست، il a dit quoi؟ ma sœur préfère aller à la plage pour lire et se bronzer. اذا ça veut dire ان الجواب صحيح. اذا اسما تحب الذهاب إلى الشاطئ، إذا الجواب فغي. تري بيان. كيما شفتوا أنني ممكن نجاوب بطريقة سهلة، كلشي كاين من النص. يعني حاول، يعني واخا ما فهمش كلمات، يعني رجع غير الكلمة اللي قبل منه ورملنا ونقدر نجاوب. إذا نتمنى نكون فتكم بهذا الامتحان، وشكرا وإلى اللقاء، وحد سعيد للجميع.